السلام خوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صباح الخير. بعدا نمشيو نعمرو ان شاء الله الماء لواحد العوينة زوينة هنايا. هانتوما كتشوفوا الدنيا كي دايرة. با عرفتي شحال زوينة الدنيا هنا، وحق الله هي واعرة والله العظيم. ما كاين غير الاكثرية باقيين ناعسين، باقي الاكثرية ناعسين هاد الصباح هذا. باقا الشميشه هنا كاع ما خرجات، دابا تقريبا راه هادي دابا 10:15، 10:15 مازال الشميشه ما خرجات، باقيين الجبال وكاين مع كاينه الضبابه. يا سلام، نهبطو شوية لتحت شوفوا معايا العين كي دايرة. الله ربي. لا زلنا نبحث عن الماء. لا هنا صراحة انا بغيت غير الماء، فيه الطريق تضرب واحد الطريق عاد تاخذ الماء، ولكن الماء كي داير عرفتو زين وحق الله العظيم. لا خوتي الماء هنايا شحال زوين، يجيكم احسن من سيدي علي وحسن من بزاف القرايد البودز، الماء طبيعي ناضي خوتي والله. لاحظوا معايا الدنيا كبيرة هنايا. اوبا ها هي هنايا. ها هي العوينة هنا. بعد ما عمرناها ندوزو نرجعو في حالاتنا. نبقاو الجهة الأخرى بعدا كاين. صبروا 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 خوت. بعد ما عمرنا المية ها هي نرجعو في حالاتنا. إلى زوينة صدقوا. لا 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 معايا الماء، عرفتي الماء كي داير وبارد مقلاصي، الله إلا بارد والله. الدنيا الخوت زوينة هنا والله، زوينة زوينة زوينة. خصكم تشوفوا الهبطه اللي هبطت منها لهنايا، عرفتو كي دايرة ولا؟ عرفتو بنادم اللي ما معلمش يمشي لهاد المنطقة قليل اللي يهبط، قليل قليل قليل. كتهبط والحفاري والدنيا، عرفتي الدورة صغيرة. وهاد القنار هي للطن. هبطوا عاوتاني الناس عاوتاني يعوموا هنايا. واحد la piscine كيدير هنا ناضي شوية. انا نهبط نضرب شي عويمه عاوتاني هنا. سلام. اولاد سلا. انا بالدابا. سخون شو سخون خارج من الفريغو. دابا حاليا وصلنا ربي واحد ال view كي داير من هنا والله تا واعر. شوفوا معايا، شوفوا.